اهم حاجة زاد تو باش نحكيو فيها وتقعد من بين اهم الفقرات في البرنامج نتاعنا، c'est talent، نحكيو فيها على الشبان في المهجر، الوليدات الصغار اللي نجموا نبنيو عليها منتخب قوي ان شاء الله في المستقبل. c'est talent tout de suite. مرحبا بكم في c'est talent، الفقرة اللي يستناو فيها برشا ناس واولهم سي رضا، يحب برشا الطاقات الشابة هذه والمواهب الشابة اللي تنجم تنفع تونس غدوه في الايامات على مستوى المنتخب الوطني التونسي. فقرتنا c'est talent، نعاود نذكر ديما بالاشتراك مع موقع les talents tunisiens. les talents tunisiens تلقاوه ديما على وسائل التواصل الاجتماعي. قداش من مرة نذكروكم اللي هي راهي موجودة على فيسبوك، لكن نعاودوا ناكدوا لكم ونقولوا لكم انه تنجموا تلقاو كل شيء يخص المواهب التونسية مع les talents tunisiens على يوتيوب، على تويتر، على ال page نتاعهم في التيك توك. donc قاعدين يعملوا في مجهودات كبيرة برشا لاكتشاف الملاعبيه للشبان التوانسة في المجر، ومن المجهودات نتاعهم حاولنا نتقاسموها معاهم باش نعرفوا ايش عندنا غاديكا وشنو يستنى فينا غدوه في المنتخب الوطني. كل مرة نختاروا زوز ملاعبيه، اخترنا زوز ملاعبيه اليوم. وليد، ما نعرفش شنو وين يلعب وشنو هما les postes، شكون الملاعبي الاول؟ تحية مرة أخرى ل nos partenaires نتاع Tunisie Talent. المرة هذه خويا بعثوا لك arrière droit و arrière gauche باش تتهنى نهار آخر. باش نبداو بجاني دانجيلو دباش. جاني. جاني. عندنا جاني سي رضا جاني من غير ما يعدي لك message. ولقبه دباش. جاني، خلي جاني عنده message من منين؟ وين يلعب؟ في ستراسبور. ستراسبور. ستراسبور، عنده message للجماهير التونسية عبر سيفوت وكارتاج بلوس. Moi, c'est Gianni D'Angelo, je suis franco-italien-tunisien et j'ai 17 ans, je suis en 2005. Je vous fais cette petite vidéo depuis le centre de formation du Racing Club de Strasbourg, dans lequel je joue depuis 4 ans. Je joue au poste de latéral droit, mais je peux très bien jouer à gauche. Et je tiens à remercier Carthage Plus et les talents tunisiens pour leur soutien. On se retrouve vite sur les terrains. À toutes. تحية لجاني، شكرا على ال message المحلاه برشا اللي هذا. شنو حكايته؟ جاني من مواليد 2 سبتمبر 2005، من ام تونسية والاب ايطالي، مركز ظهير ايمن، يلعب تو في ستراسبور و centre de formation، مركز تكوين تاع ستراسبور. سي رضا، من افضل مراكز التكوين الموجودة في فرنسا. هو بدا في ريد ستار، خريج الاكاديمية تاع ريد ستار، ثم مشى 7 سنوات في FC ميلوز، كيف كيف عنده تكوين ممتاز في FC ميلوز، ثم بعقد متربص انضم لستراسبور. ظهير ايمن عصري اسكندر، نفس هجومي يمتاز خاصة باللمسه الفنية وكذلك ممتاز في الاندفاع البدني، من الناحية البدنية ممتاز. الموسم الحالي شارك في 15 مقابله مع فريق ستراسبور في الدرجة الاولى تحت 19 سنة، ومقابله وحيده في coupe جامبارديلا. ال coupe هذا اسكندر يخرجوا منها برشا اولاد صغار ممتازين، معناتها يكتشفوا بها فيها برشا اولاد صغار. donc تمكن في المقابلات هذه من تقديم زوز تمريرات حاسمة والحصول على ضربه جزاء. شارك مؤخرا في الدورة تاع محمد الخامس، كنا حكينا عليها، وكان مردودة ممتاز مع ستراسبور. ان شاء الله نتمنى له يوصل ان شاء الله. projet ممتاز، مشروع ممتاز. واحنا ستراسبور عندنا معاه لعب فيها كريم حقي، لعب فيها هيكل قمامديه، donc الفريق هذا نعرفوه مليح. ال coupe جومبارديلا اللي يحكي عليها حاجة مقدسة في football des jeunes في فرنسا، حاجة مقدسة جدا. وهذا من اقوى الدورات ومن اهم الدورات. petit exemple اللي لازم يتعمم في تونس، خاطر احنا اذا باش ننهضوا بال formation نتاعنا وبال jeunes نتاعنا راهو ما فيها باس كان نتبعوا الناس اللي خير منا. وراهو ما نجموش في ال football نتاعنا، ما نجموش في l'équipe senior، l'équipe nationale A، نلقاو de très bons joueurs اذا ما on supervise pas وما نجيبوش هذوما les jeunes talents برا، خاطر احنا في ال formation نتاعنا عندنا un grand problème ما بين la phase de la formation اللي هي تبدا في ال cadets و la phase de la post-formation اللي هي تكمل في ال junior. تلقى عندنا ملاعبيه باهيين في ال cadets، mais malheureusement وقت يخلطوا من بعد يكملوا معناتها يكملوا ال phase de formation نتاعهم في ال junior ويتعداو لل phase نتاع l'espoir، يبدا le niveau معناتها il régresse. واحسن exemple تشوف l'équipe nationale cadets اللي لعبت مع مير. الاسباب؟ الاسباب، شوف سي رضا، تحب تحكي sur plan physiologique، عندنا un grand problème في تونس au niveau de la force، على مستوى القوه. احنا ما نخدموش au niveau de la force، à part les quatre grands clubs رانا ما نخدموش. حاجة اخرى، au niveau ما في l'infrastructure نتاعنا ما تخولناش باش الملاعبي ياخذ الساعات نتاع التكوين اللازمة باش توصل في ال haut niveau. انك تاخذ ساعاتك الكل لازمك 10000 heures، 10000 ساعة من l'école لل junior. في تونس اذا فما جمعية خلطت le maximum هي l'Espérance و CSS و l'Étoile، ووصلوا 5000 heures، ما خلطوش معناتها لل niveau الكبير برشا اللي هو 10000 heures. واللي فهمت بالشيء هذا، هل هما زاد مؤهلين؟ Voilà. باش في الفترة هذيك ياخذوا الصغيرات. Mais اسكندر، علاش il faut direction technique في تونس؟ بكري انيس حكى على les diplômes، رانا احسن بلد يكون مدربين في افريقيا. رانا احسن، تمشي ال formation راه كل نهار تقرا. ان شاء الله هذه مكتسبات نحافظوا عليها على مستوى التدريب. خلينا مع الملاعبيه والشبان، خاطر مهم جدا الكلام اللي كنت تحكي فيه. حتى كان عندنا بعض المشاكل هنا في تونس، الحمد لله عندنا الحل مع وليداتنا هذوما الموجودين البرا، غدوه في الايامات نجموا يفيدونا. باش نقعدوا في ستراسبور مع اللاعب الثاني. عطيتك الظهير الايمن، تو باش نعطيك الظهير الايسر، الياس عرعار فرنانديز. سي رضا، الياس عرعار فرنانديز. اسمه؟ الياس عرعار فرنانديز. عرعار. اي، فرنانديز. لقب تونسي عرعار. من اب تونسي، ام اسبانيه. donc c'est un arrière gauche اسكندر، ظهير ايسر، صار له surclassement تحت 19 سنه، معناتها يلعب مع ال catégorie اللي يلعب مع الفئة اللي اكبر من عمره. ظهير ايسر عصري يمتاز خاصة بالمعادله الهجومية والمراوغات والتوزيعات، كيف كيف صلابة دفاعيه، وينجم زاده يلعب وسط ميدان ايسر، معناتها excentré gauche، وهذا حاجة باهيه. donc خريج اكاديمية نيس ودرج في الفئات السنية الكل نتاع الفريق هذا، ثم انتقل لستراسبور وتم تصعيده مباشرة للفريق تحت 19 سنه. الموسم الحالي شارك في 18 مقابله مع ستراسبور بدوري درجه الاولى تحت 19 سنه، ومقابله كذلك وحيده بكاس جامبارديلا اللي كنا نحكيو عليها، وتمكن من تسجيل هدف وتقديم اربعة تمريرات حاسمه، quatre assists. هذا كله يلعب على ال couloir، معناها يلعب على ال gauche. oui، وكانت عنده مشاركة كما حكينا على دانجيلو، كانت عنده مشاركة كذلك في الكاس محمد الخامس مؤخرا مع فريق ستراسبور. الحاجة الباهيه زوز يلعبوا donc في ستراسبور، ان شاء الله زوز نشوفوهم في المنتخب الوطني. ان شاء الله يكونوا موجودين يعطوا. حاجة باهيه اخرى، ils appartiennent centre de formation من اكبر les centres de formation. وباش تعرف اسكندر، باش تدخل centre de formation تاع ستراسبور، Le Havre و les grands centres de formation في فرنسا، راهو la sélection n'est pas facile، la sélection elle est très très difficile. ما عندهمش مشكل معاك، يقولوا لك راك حتى تكون موجود ويقول لك راك ال niveau نتاعك طاح، اقصد ربي على روحك. وتحية مرة اخرى لل talents tunisiens، بالله على المؤشرات هذيا اللي نسمعوا فيها وعلى المعلومات هذه، تحية كبيرة لهم، تحية من لاعبيتنا الزوز نحكيو عليهم كيف الكل. انا قل لي، سالني بكري قال لي شنو الفرق؟ تحب نعطيك exemple؟ برا عادي جدا يجي يقول لك انت راك t'es plus apte باش تلعب في centre de formation. احنا الفرق اللي تعلق الليستا finale لازمك تسكر l'entraînement وتجيب البوليسيه قدام الستاد والكل، تخاف من les réactions des parents.